وصلت شهرين retard لفرنسا، حاوزوني من الماستر اللي acceptاوني فيه Campus France. صبت stage تاعي بطريقة هوليوديه. امور كل هذا درت 4 les opérations، 4 mois d'hospitalisation، قريب فارقت الحياه. وفي نفس العام كان عندي ال master deux تاعي وجوزت la passerelle وصبت CDI. في الحلقة تاع اليوم احنا نحكيو على الحكاية في الجزائر، كيفاش حتى جاتني الفيزا وطلعت لفرنسا. اللي ما يعرفنيش، انا امين اليلي، دكتور في الصيدله، دخلت الجامعة سنة 2014 ودرت هذا le choix par conviction. كنت قادر ندير اي حاجة واحدة اخرى، بصح انا حبيت هذا التخصص وحبيت نكمل فيه. يعني قريت هذا التخصص عن حب وكنت مقتنع به 100%، الى ان جاء العام تاع 2017. كي نقولوا 2017 نقولوا هذاك الاضراب الكبير اللي شامل كل التخصصات الطبية خصوصا الصيدله، وانا كنت من اشد المؤيدين ليه وكنت نروح لكامل les sit-in وكامل الخرجات. ولكن كل ما كان الاضراب يطول كل ما زادت قناعتي باللي مش راح يخرجنا، il va pas aboutir à grand chose. وهنا عاودت وليت نخمم في المستقبل تاعي. وما في هذا الوقت فكرة الهجرة ما كانتش كاع في راسي. انا انسان كنت نحب les affaires médicales، سما l'objectif اللي درتها في راسي اني نلم مبلغ مالي يسمح لي اني نقدر نشري سيارة كي نكمل قرايه باش نبدا au moins délégué médical، لانها كانت هذيك هي la voie possible و la voie اللي كانوا يديروها بزاف ناس. ولكن انا جاي من عائلة متوسطه الدخل، يعني كما معظم العائلات الجزائريه، وكان من المستحيل انه الوالد تاعك يشري لك سياره. يعني هذاك الإضراب كان بمثابة صدمة نفسية اللي خلاتني نعاود نراجع حساباتي، نعاود نراجع أولوياتي، وقلت باللي لازم نروح نحوس على خدمة. وثم بدأت مرحلة البحث عن أول عمل ليا ك job étudiant وأنا طالب في الجامعة. الحاجة اللي عاونتني شوية في هذه المرحلة هي أني كنت داير déjà des stages في l'officine في ال première année تاعي، في ال deuxième année، même في ال troisième année pendant la grève. ولكن كنت نسكن في منطقة وين ما كانش بزاف فيها فرص العمل. صبت خدمة في واحد البلاصة بعيدة عليا واحد 10 كيلو، كنت نبدا على 2 ونكمل على 7. خدمت واحد الشهر ونص ولكن حبست لاني كنت نجي دائما عشية stop، ما كانش transport. بوفاريك واد علايق اللي يعرفها، كان يحبس ال transport جوية 5:30 6، سما دائما كنت نجي stop. ويعني ما حبسش حتى صبت البديل، صبت حانوت في باب الرحبه، يعني ال marché هذاك ال populaire وين نبيع الفاليزات مع واحد كان يقرا معايا عند الاخ سفيان الله يذكره بخير. كنت نخدم من 8 ل 4 ثما، وكنا في اخر مراحل الاضراب. en parallèle قدرت نصيب خدمة في البلاصة وين نسكن في الصيدليه، صبت خدمة من 5:30 ل 10:30. يعني وليت نخدم زوج خدمات، من 8 ل 4 في الحانوت ومن 5:30 ل 10:30 في الصيدلية. و même كي عاودنا ولينا نقراو بقيت بنفس ال rythme، نخدم الصباح وعشيه، وما كنتش même pas نروح للدار لان البلاصة تاع الخدمة على الدار بعيدة واحد الساعه، ساعة و10 دقائق. سما كنت نوصل ل 5:10 وين نسكن، نروح directement للقهوة نشرب قهوه، بالك نروح directement للصيدليه نزيد نخدم. سما ما كنتش نروح نحضر les cours، كنت نروح غير les TD ولا les TP مع les examens، هذا مكان. والصيدليه في الليل ما كانش فيها الغاشي، سما كنت ن profiter من جوية 8:30 ل 10:30 كنت نقعد ن réviser في ال pharmacie. و en parallèle كنت نخلط شويه، كنت نبيع الاورو، كنت نبيع التليفونات، يعني كنت نخلط شوية في التجارة ملي كنت صغير. سما هذه ثاني كنت دايرها كوسيلة تاع دخل اضافيه. C'était une période très difficile parce que شديت على هذا ال rythme من ال quatrième année حتى ل sixième année pharma pendant 3 ans. Sacrifiيت بزاف لانه صحابي كانوا يروحوا يحوسوا، لانه des fois عشية تخرج ماذا بيك تروح تريح مع ولاد الحومه اللي قاعدين في الحومه، ولكن انت تروح تخدم. و même sacrifiيت من ناحية الحوايج، sacrifiيت من بزاف صوالح، لانه الهدف كان اني نلم capital يسمح لي اني نشري سيارة ولا ندير حاجة واحدة اخرى بمجرد التخرج باش ما نبقاش للبطاله. وكي لحقنا لل sixième année vers le mois d'octobre هكاك، الحمد لله كنت لايم واحد المبلغ المالي تاع بين 100 و 110 ملايين. وهذا الفيديو déjà باش نقول لك ها même انا جاي من عائلة متوسطه، ما كان عندي والو، كنت نسكن في منطقة ماشي في وسط المدينة وين كاينه بزاف الخدمه، لكن الانسان لازم يتخذ بالاسباب و après تبقى الارزاق على يد ربي سبحانه، ولكن اسعى ودير كلش باش توصل. نكملوا الحكاية تاعنا. قلت لك في ال mois تاع اكتوبر بديت نحوس نسقسي est-ce que كاينه كش عفسه نقدر نديرها. ثم جاتني الفكرة تاع الهجره، بديت نحوس حتى صبت الفكرة هذه تاع فرنسا، تاع Campus France. ما كنت نعرف والو، ما كنت نفهم والو. وليت ندخل في les groupes، نشوف les vidéos يوتيوب، نسقسي الناس في ال privé، حتى ديت une vision شوية عليها. رحت جوزت TCF تاعي، درت les candidatures وما درتهاش بزاف في راسي، ما نكذبش عليكم. درت هذوك السبعه، يعني خلطت les choix، لو كان نوريوها لكم كاش نهار، les choix مخلطين كاع، من شارب حتى لدركا كيفاش حتى خيرت. En parallèle درنا la thèse تاعنا، و la thèse كنا trinôme، وفي هذيك la thèse ثاني كنا دائما retard، طاح الكوفيد، يعني هذيك la période ما عندي ما نحكي لك فيها. يعني في ال mois تاع جوان هذاك جاتني l'acceptation، كملت les démarches، دفعت ال dossier تاع الفيزا تاعي، dossier simple، ما درت حتى agence ما والو، كلش وحدي. جاتني الفيزا، ولكن même مور ما جاتني الفيزا الحمد لله بقيت دائما م hésiter. يعني الفيزا في يدي وكنت نروح للسواق نحوس على طوموبيل. نشوف كنت حاب نشري i10، كانوا يديروا بين 120 125 مليون هذاك الوقت في جوية 2020. ومن بعد قلت لازم ندير une décision. ثم صليت صلاة الاستخارة وربي سخر لي وقال لي انه فيها خير انك تروح تسي هذا الماستر. ثم خلاص ديت la décision باش نروح للماستر. المشكلة انه كان كاين الكوفيد، تسمى انا les stages تاوعي و la thèse كملناهم retard حتى ل 10 ولا 15 سبتمبر باش كملنا كلش. وهما هذاك الماستر بداوه في ال 28 اوت، وهذا راح يكون عليه اثر لانه انا ما قدرتش نطلع لفرنسا حتى الجوايه 27 ولا 28 سبتمبر. كانت هذه هي الحلقة الاولى، ريحوا معنا للحلقة الزوجة لان ثم راح تبدا الاثارة.